Welcome to the Keto Series. اليوم رح نبلش بسلسلة الكيتو دايت، الدايت اللي شاغل بال كتير من الناس، ورح أجاوب بهاي السلسلة عن كل أسئلتكم اللي كل الناس عم تسألني عنها آخر فترة. شو هو الكيتو دايت؟ الكيتو دايت هو عبارة عن دايت قليل كتير من السعرات الحرارية جاي من النشويات. يعني النشويات لازم تكون فقط 10 ل 15% من توتال كالوريز تاعون اليوم تيجي من النشويات. بالمقابل 70% من أكلنا لازم يكون من دهون، و20 ل 25% لازم يكون من البروتينات. فمجموع السعرات الحرارية بهذا الدايت تيجي كلياتها من الدهون. كيف اكتشفوا هذا الدايت؟ هذا الدايت اكتشف سنة 1920، وكان بداية اكتشافه للأمراض اللي عندهم ابيليبسي، اللي هم الأمراض اللي عندهم صرع. اكتشفوا انه البرين فانكشنينج وكل الشغل تبع الدماغ بيشتغل على الفات والكوليسترول. فاكتشفوا الناس والمرضى اللي باكلوا دايت كيتو عالي او دايت فيه فات عالي وكوليسترول عالي، البرين فانكشنينج وكل السيمتومز وكل العوارض تبعون الابيليبسي كتير عم بتخف. ليش احنا بدنا نحط حالنا بمرحله ايش اسمه كيتوسيس؟ لما ناكل احنا كميه فات كتير عاليه نجبر جسمنا انه هو تو شيفت وينقل، بدل ما يصير يستعمل الطاقه من حرق الجلوكوز والجلايكوجين والسكر، بيجبر الجسم انه يصير ياخذ الطاقه اللي بيستعملها كل يوم من الفات. وهذه هي مرحله الكيتوسيس الاجسام توصلها لما يعملوا كيتو دايت وياكلوا كميه فات كتير عاليه. ايش فوائد الكيتو دايت؟ بنسأل كتير على شو فوائد الكيتو دايت وبزبط معي هذا الدايت ولا لا. اول اشي بدي اذكركم فيه there is no one size fits all. يعني اذا هذا الدايت زبط معي او زبط مع فلان او فلانه مو شرط لازم يزبط معي. كيتو دايت ان جنرال اثبت علميا انه بيشتغل مع 50% من الناس و50% من الناس ما بزبط معهم. اذا انتم حسيتوا انه زبط مع ناس تانيين ممكن يزبط معنا، بس ممكن ما يزبط معنا. فاذا عملتوا انتوا الدايت تقريبا اسبوعين، لانه احنا بنقعد 4 ل 5 ايام للشخص جسمه يبلش يتقبل الكيتو دايت ويبلش يدخل بمرحله الكيتوسيس. بعد 5 ايام بس دخلنا بالكيتوسيس وبعديها باسبوعين عملتوا الدايت ديليجنتلي وزبطتوه 100% مزبوط ودخلتوا بالكيتوسيس وما حسينا لقينا النتائج اللي بدنا اياها او الفات عندنا ما نزل او الوزن ما نزل، معناته جينيتيكلي اجسامنا مش مهيئه ان تتحمل كميه الفات ولا تتحمل الكيتو دايت. فما بدي اياكم تزعلوا لانه الكيتو مش مهيئ ولا مخلوق لكل العالم والناس. بزبط كثير مع ناس وله فوائد كثيره، بس لاشخاص معينين ما راح يزبط معهم. فاول فائده من فوائد الكيتو دايت انه هو بيساعد لنزول الوزن وبيساعد على خساره الفات، خصوصا للاجسام والناس اللي عملت كثير انواع من الدايت وما زبط معها بس استمرت على فتره طويله. اثبت انه الاشخاص اللي بتقبل اجسامهم كميه هذه الفات وعملوا الكيتو دايت بيساعدهم كثير انهم يخسروا من الفات باجسامهم. الديبيت الثاني والناس بيسالوني عنه كثير، طبعا لا انا عم باكل فات على اساس عم بخسر فات. هذا هو الفسيولوجيه تبع جسمنا. لما نوقف احنا الكاربز وناكل كميه نشويات جدا قليله بيجبر جسمنا انه يستخدم فقط الفات اللي موجود باجسامنا، فصار عمليه انتقال. احنا بحياتنا الطبيعيه والمتعودين عليه اجسامنا المصدر الرئيسي للطاقه بتيجي من النشويات ومن الكربوهيدرات، من الجلوكوز، من الخبز، من الرز، من الفواكه. وانس وي ستوب هاي الاشياء ومن وي شيفت لمرحله الكيتوسيس وبنصير ناكل بس كميه فات كثير عاليه، بيجبر جسمنا بعد اليوم الخامس انه يستخدم كل الطاقه اللي بده اياها فقط تيجي من الفات الاوريدي ستورد. فما بيرفع كوليسترول جسمنا للناس برضه الخايفين، بيرفع كوليسترول جسمنا فقط للناس الجينيتيكلي بريديسبوز. بركز على هاي النقطه. في ناس اجسامهم تفرز كوليسترول طبيعيا جينيا، انا من الاشخاص هدول بفرز جينيا جسمي كوليسترول لو شو ما عملت. فالناس بفرز كوليسترول جسمهم طبيعيا كثير، ممكن ما يناسبهم الكيتو دايت. بس الناس اذا عملوا كيتو دايت هل نيسيسرلي ولازم يرتفع الكوليسترول او الدهنيات بجسمهم؟ لا، مش هاي المعادله، لانه العكس هو الصحيح. وانس انا حفزت جسمي انه هو يهضم ويمتص الطاقه الموجوده بجسمي من الفات الاوريدي مخزن، there is no way يرتفع الكوليسترول غير بحالات معينه اللي ذكرتها سابقا. الفائدة الثانية من فوائد الكيتو دايت it boosts your energy level. كتير دراسات أثبتت إنه الكيتو دايت بيساعدنا إنه هو يولد عنا طاقة ويخلي طاقة جسمنا كتير منيحة. الفائدة الثالثة من الفوائد إنه it fights neurological diseases. كتير في دراسات أثبتت إنه الكيتو دايت بحارب وبقاوم كتير الأمراض العصبية. ليش؟ لأنه زي ما حكيت السبب الرئيسي للكوجنيشن وكيف عمل الدماغ بيصير هو بتغذى على الفات وبتغذى على الكوليسترول. فلما ناكل إحنا دايت عالي بالفات والكوليسترول فبيصير في عنا مقاومة أعلى وأكبر لكل الأمراض العصبية. الفائدة الرابعة للكيتو دايت إنه هو بالانسز وبعمل بالانس كتير وتوازن لكل الهرمونات، سبيشلي
هرمون الانسولين والاستروجين والبروجسترون. وهذه طبعا خبريه كثير منيحه للناس اللي عندهم انسولين ريزيستنس او في عندهم بري دايابيتيك دايابيتس، او الناس اللي في عندهم السيدات اللي بتعاني من البي سي او اس اللي هو تكيس المبايض. وحكيت هذا بفيديو سابقا انه بصير في عندنا امبالانس بالهرمونز للسيدات او الاشخاص ان جنرال عندهم انسولين ريزيستنس او عندهم تكيس بالمبايض. فلما نعمل احنا الكيتو دايت بيساعدنا الهاي فات انتيك تو بالانس كل هذه الهرمونز، وبالتالي بنحصل على نتائج كثير افضل. الفائده الخامسه للكيتوجينيك دايت سبورتس هيلثير هارت، وبعمل كوجنيشن كلاريتي اكثر. ايش يعني هذا الحكي؟ بقوي مناعه القلب وبصير قوه القلب تبعتنا اكثر، ومنتال كلاريتي بصير عندنا الكوجنيشن والادراك تبعنا وتفكيرنا كثير اعلى لما احنا نعمل الكيتوجينيك دايت. بدنا نحكي هلا ايش هم الوذرول سيمبتومز، يعني شو بيصير معنا لاول 4-5 ايام لما نعمل احنا الكيتوجينيك دايت. بيصير في عندنا دائما اي شيء احنا بنسحبه من جسمنا، بنسحب السكر بصير عندنا وذرول سيمبتومز، لما نسحب النيكوتين بجسمنا بصير عندنا وذرول سيمبتومز. ونفس الشيء لما احنا نطبق الكيتوجينيك دايت بصير شيء اسمه عنه فلو لايك سيمبتومز، يعني كانه صار احنا في عندنا عوارض الفلو، كانه احنا عم نمرض، كانه عم نفلوز، بنصير نحس حالنا كثير تعبانين، ما في عندنا حيل، في عندنا ارهاق شديد، في عندنا عطش كثير، ممكن عندنا جوع كثير، بصير واحد يورينيت كثير ويدخل على الحمام كثير. هذه كلها عوارض، نفس الأعراض اللي ممكن تصير معه لما يعمل الكيتوجينيك دايت. هذه بتستمر من 4-5 أيام، مش إشي بخوف، هذه عشان يهيئ جسمنا كيف إحنا ممكن يدخل لمرحلة الكيتوسيس. فهذه أول عوارض. كيف إحنا ممكن شوي نتجنب إنه هاي العوارض تصير أو تخف من حدتها؟ أول إشي وأهم إشي keep your body very well hydrated. لازم نشرب سوائل كتير، ولازم ناخذ electrolytes كتير، يعني minerals أملاح معدنية ومي كتير. الإشي الثاني بدنا شوي أول 4-5 أيام نخفف من الرياضة القوية اللي إحنا كنا متعودين عليها. فالأشخاص اللي بيلعبوا رياضة كتير يصير الأكتيفيتيز تبعتهم شوي low to moderate، يعني إشي كتير خفيف عشان ما يرهقوا حالهم بزيادة. الإشي الثالث avoid processed meat at all، يعني أي إشي لحوم مصنعة، أي إشي مو طبيعي من اللحوم لازم to avoid it entirely. الإشي المهم كتير كمان نزيد من الخضار الورقية الخضراء dark leafy vegetables، من أهم الخضار ممكن تزيد من قوتنا للمناعة، وبنفس الوقت بتعطينا الفايبرز وبتعطينا القوة عشان to pass وال 4-5 أيام. هلا مكونات الكيتو دايت زي ما حكينا 70% فات، 20% بروتين، و10% كربوهيدرات. تابعوني بالفيديو الجاي عشان رح أحكي عن كل نقطة بالتفصيل.